لا تاكل. قصيدي. يلا موفق. مريني يا اختي. شلونك؟ أهلين شامية، كيفك؟ وكيفه جوزك الزبال؟ جوزي الزبال منيح، أصلاً بسببك تجوزته. ومين قال كنت رايدة؟ أنا أتجوز وصبح بهيك خلقة؟ ايوه، والغمزات والضحكات عرفان هدول شو اسمه؟ مسخرة. مسخرة؟ مسخرة يا عرفان؟ بايرة يعني اتجوز هيك. شو يعني؟ كل واحد بياخذ من توبه، وانت اخذتي من توبك. الله يرضى عليكي، هاد باب رزق. عم تقلعني؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. اهلا وسهلا. لا لا دخيلك يا أخي، في شربة مي؟ الله لا يوفقك يا عرفان، الله يكسر بخاطرك إلهي. يسلموا الإيدين.